السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقاء وصديقات قناة طيور الحب لتربية طيور الكناري وطيور الباجي. أصدقائي الأعزاء، في هذا الفيديو سوف أجيبكم على 3 أسئلة من أكثر الأسئلة انتشارا على صفحات اليوتيوب. السؤال الأول: لماذا الأنثى تهجر العش ليلا؟ السؤال الثاني: لماذا الأنثى تبيض خارج العش؟ السؤال الثالث: لماذا البيض غير مخصب رغم تلقيح الذكر للأنثى؟ بالنسبة أصدقائي للسؤال الأول، وهو لماذا الأنثى تهجر العش ليلا؟ هناك أصدقائي بعض الإناث كثيرة الخوف وتهجر العش بمجرد سماعها لصوت عال أو لمس القفص أو العش، فتجدها تحضن البيض نهارا وتهجر العش ليلا. هذه الإناث كثيرة الخوف بعد وضعها للبيض وبعد معاناة كبيرة من المربين في تقديم الطعام الملائم وتقديم الفيتامينات وغيره، وبعد عناء بناء العش ووضع البيض نجدها أنها تهجر العش ليلا، وهو أصدقائي ما يتسبب في إتلاف البيض الذي قامت الأنثى بوضعه. السؤال الثاني، وهو لماذا الأنثى تبيض خارج العش؟ كما هو معلوم فإن أنثى الكناري أو الباجي تبيض في الساعات الأولى للصباح، وفي غياب الإنارة الكافية تضطر الإناث إلى وضع البيض في أي مكان في القفص، وهو ما ينتج عنه تهشيم البيض أو فساده. إذن أصدقائي، بكل بساطة بعض الإخوان والأخوات يقومون بتربية طيورهم في مكان مغلق تنقصه الإنارة، وفي ساعات الصباح الأولى في ساعات الفجر تضع الإناث البيض، وفي غياب الإنارة أصدقائي تضطر الأنثى لوضع البيض في أي مكان داخل القفص، وهو ما يجعله عرضة إما للتهشيم أي كسر البيضة أو تلف البيضة. طبعا كما هو معلوم، إذا كانت هناك مدة زمنية معينة إذا لم تجلس الأنثى على البيضة فإنها تصبح تالفة. السؤال الثالث أصدقائي، وهو لماذا نتحصل على بيض غير مخصب رغم تلقيح الذكر للأنثى؟ الكثير منكم أصدقائي يقول بأنه شاهد الذكر يلقح الأنثى في أكثر من مناسبة، ثم يتحصل على بيض غير مخصب فيعتقد بأن الذكر ليس جاهز أو أنه من النوعية السيئة، في حين أنه سبب فساد البيض هو نوم الأنثى ليلا خارج العش، أو إطفاء المربي للنور الكهربائي ليلا والأنثى خارج العش. وهنا تجد بعض المربين ينتظرون عشرات الدقائق ليتأكدوا بأن الأنثى دخلت للعش. هنا أصدقائي لماذا قمت باختيار هذه الأسئلة الثلاثة؟ السؤال الخاص بنوم الأنثى خارج العش، أو السؤال الخاص بوضع الأنثى للبيض خارج العش، أو السبب الثالث وهو الحصول على بيض غير مخصب. هذه الأسئلة الثلاثة أصدقائي تشترك في مشكل أساسي وهو الإنارة. فإن غابت عنا الإنارة ليلا فبعض الإناث تحس بالخوف وبالتالي تهجر العش. في نفس الوقت الإناث التي هي بصدد وضع البيض تحتاج للإنارة في الساعات الأولى للصباح حتى تستدل على مكان العش لتقوم بوضع البيض داخله.
بعد مرحلة وضع البيض كذلك أصدقائي الإنارة هامة جدا، وذلك كي لا تنام الأنثى خارج العش وبالتالي يفسد البيض ونخسر الإنتاج. إذا أصدقائي دون الإطالة عليكم قمت في هذا اليوم بجلب مجموعة من التقنيات التي تمكننا من إنارة المكان الذي نربي فيه طيورنا دون أن تتسبب هذه الإنارة في إزعاج الطيور ليلا أو إرهاقهم. هنا أصدقائي كما نرى هذا الفانوس هو بقوة 8 واط، أي أن ضوءه ليس بالضوء الساطع أو القوي الذي يقوم بإزعاج الطيور، وإنما فقط يمكن الطيور من الدخول والخروج والأكل ليلا، خاصة بالنسبة للإناث التي وضعت البيض، وهو يجنبنا هجر الأنثى للعش ليلا أو نوم الأنثى خارج العش، وفي جميع الحالات هذه الأسباب تسبب تلف البيض. يمكننا اعتماد هذا الفانوس وهو كما قلنا 8 واط. كذلك أصدقائي هناك هذا الفانوس أو ما يعبر عنه بالسبوت، وهو كما نرى هنا، عفوا أصدقائي، وهو كما نرى هنا. إذن هو بقوة 5 واط. 5 واط أصدقائي هي قوة الإنارة، وهي قوة غير مزعجة للطيور، تمكننا أو تمكن الإناث التي قامت بوضع البيض من الخروج ليلا والرجوع إلى العش بسلام. كذلك أصدقائي أحضرت لكم هذا الجهاز البسيط ويعبر عنه بباور بانك. هو يستعمل عادة لشحن الهواتف الخليوية أو الهواتف الجوالة عفوا. يحتوي هذا الجهاز على مصباح ما يعبر عنه بالتورش كما نرى هنا. يمكن أن نعلق هذا الجهاز بالغرفة التي نربي بها الطيور، وهي غير ضارة لطيورنا، يمكن اعتمادها. كذلك أصدقائي أحضرت لكم فانوس فعال جدا وعملي، سوف أريكم إياه. إذن أصدقائي هذا الفانوس يمكن أن نسميه الفانوس السحري فقط من باب المزاح. هذا الفانوس أو الفايوز نقوم بوضعها في المكان المخصص كما نرى هنا. إذن أصدقائي هذا الفانوس أو ما يعبر عنه بالفايوز هو فعال جدا. نضعه كما نرى هنا. خاصية هذا الفانوس أنه لا يشتعل أو لا ينير عندما تكون هناك إنارة بالمكان، أي يتوقف عن العمل ثم يبدأ بالعمل بمجرد حلول الظلام أو انعدام النور. سوف نقوم بتجربته الآن معكم. كما نرى الآن أصدقائي المشاهدين عندما قمت بإطفاء الإنارة يشتغل هذا الفانوس بطريقة أوتوماتيكية أو آلية، ثم بمجرد طلوع ضوء النهار يقوم هذا الفانوس بالتوقف عن العمل. سوف نشاهد الآن.
بمجرد أصدقائي أن نقوم بتشغيل الإضاءة سوف ينطفئ الفانوس كما نرى الآن. لقد توقف عن العمل، والآن كما نرى عاد هذا الفانوس أو الفيروس إلى العمل. نلاحظ الآن هنا قمت بإشعال الإنارة، بمجرد إطفاء الإنارة يشتغل هذا الفانوس. إذن أصدقائي كما نرى هنا الإنارة ليلا هامة وهامة جدا للمحافظة على طيورنا وللمحافظة على إنتاجنا والبيض الذي وضعته طيورنا. نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. إن أعجبكم الفيديو فلا تنسوا الضغط على علامة الإعجاب، ولا تنسوا أن تقوموا بنشر محتوى هذا الفيديو على صفحاتكم والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.